السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. All praise due to Allah, and His praise and blessings and peace be upon our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family, his companions, and his followers until the day of judgment. I bear witness that Allah subhanahu wa ta'ala is the only one worthy of worship, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam his last and final messenger. لا شك أننا في زمان ترقق فيه الفتن بعضها بعضا أو بعضها بعضا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أنه سيأتي زمان ترقق فيه الفتن بعضها بعض، وقال تكون فيه كموج البحر، وقال صلى الله عليه وسلم أنها كالظلل، وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنها تعرض على القلوب
كعرض الحصير عودا عودا أو عودا عودا تنكت في القلب. In many a hadith of the Prophet ﷺ told us that there is a lot of trials and tests and change and confusion will face the Muslim who will come after the Prophet ﷺ. To the extent that once he went to the graveyard of Al-Baqi' and he said, هنيئا لكم يقول لأهل البقيع فيما أنتم فيه أقبلت الفتن كقطع الليل المظلم يتبع بعضها بعضا. وقال صلى الله عليه وسلم مرة وهو داخل إلى المدينة كأني أنظر مواضع الفتن في خلال ديوركم يا أهل الأنصار. I see the Prophet ﷺ once when he's entering Medina, I see how the fitan, the chaos will come to Medina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yani the confusion, the trial, the test reached to the heart of the Muslim world in Medina. What do you think of Eugene? What do you think of, those who live in very far away, in a distant wise, from where the heart of the Muslim world is? إذا قال الله تعالى واحذروا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. ابتدأ بهذه الآية البخاري رحمه الله في كتاب الفتن. قال العلماء وجعلها البخاري بداية كتاب الفتن لكي يعلم كل الناس أنه لا معصوم من الفتن. إذا فتن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وكانت هذه الآية يوم أحد، إذا كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع عليهم الابتلاء ووقعت عليهم الفتنة فلا حينئذ يظن أحد أنه معصوم منها. وهذا من عظيم فقهه رحمه الله. Al-Bukhari, when he started the book of Al-Fitan, talk about trials and calamities, he started with the verse where Allah subhanahu wa ta'ala said, وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Be aware of fitna that will not only strike the unjust or the bad among you. This trial, this test will strike the righteous among you. And that's why they found this verse applicable to what happened in the day of Badr, the day of Uhud, and other incidents during the Prophet ﷺ time. The scholar said he started with this to tell everyone else, if Rasulullah's companions will be tested severely like that, everyone else expect the same. So what about us who are living today? So the distance, that in time and place, make us more receptive of these tests and trials. إن بعد الزمان وبعد المكان يجعل الفتن أعظم وأقوى. لا من جهة كونها أعظم في نفسها بل من جهة ضعف المتلقي لها أيضا، لأن دينه أضعف وصحبته أضعف ومجتمعه أضعف في مواجهة هذه الفتن. ولذا كان من المهم أن المسلم يتعوذ بالله من شر الفتن. It is so important for the Muslim to get used to always ask Allah to protect him from these trials, that he or she will fail in these trials and these tests. And always say, oh Allah, always let me hold on to my religion. قال ابن مسعود وعن أنس وعن غيرهما أن أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. وكان يقول اللهم مسكني بالإسلام حتى أموت. The Prophet ﷺ used to say that, oh Allah, the one who controls the heart, make my heart always upon the straight path. Let me hold into the religion hold into Islam until I meet you. That's the Prophet ﷺ. And he told us that in every salah we ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect us from the fitan. أعوذ بك من فتنة الحياة وفتنة الممات وفتنة المسيح الدجال ومن عذاب القبر وعذاب النار. حتى قال بعض التابعين أن قراءة هذا الدعاء في التشهد من واجبات الصلاة وإن كان الصحيح أنه من سننها. But the Nabi sallallahu alaihi wasallam insists to, and he recommended us to be consistent in asking Allah subhanahu wa ta'ala in the end of every salah that Allah protect us from the fitan of this life, from these trials, which is no one will
ever goes and passes freely, we will be tested. But the point is, are we ready for that test? And we ask Allah to protect us from failing in these tests. But in order for you to succeed, what you need really an attitude. إن من أعظم أسباب مواجهة الفتن هو الخلق الذي تتخلق به في التعامل مع الزمان والواقع الذي تعيشه. كان لي أحد أبنائي ابتلاه الله بمرض فيه نوع من الإعاقة حتى عافاه الله، لكني تعلمت من كثرة ذهابي إلى المستشفى ورؤية الأطفال ورؤية المصابين ورؤية المرضى أن الإعاقة حقيقة ليست في الجسد، وإنما الإعاقة حقيقة هي في الروح. الإعاقة الحقيقية هي في الأخلاق، هي في طريقة التعامل مع الحياة، أو كما نقول بالإنجليزية the real disability is really in bad attitude. That's the real disability. Disability is not just you be disabled or unable to use your limbs. It is you when you're unable, when you have a bad attitude towards life. And I think it is so important with these trials, these tests.